راك في دارك. لك هذيك سبنك تخبطو كاع 100,000. 100,000 خلي شعبي يلبس خو. او باك غدوه مازال سيكم سلعه، مازال نهار مازال مش. خوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة اوريجينال شي اخينا. رانا في المحل تاع رويبه، toujours les promotions خوتي. خوتنا السروال جاك جونز اللي دخل في رويبه شريتو على هادوش قعد منه، اللي دخل في رويبه غير كيما دوش قعد منه. هاولي خيت شو خدي، خيت شو خدي كان مصالي كاع شو كانوا مصالي هنايا، الحالة راهي فرغت الله يبارك. هاولي عندنا منه هنايا ما شاء الله. هذا شغل جاك جونز اللي بعناه 250 prix fixe. مشانا ما جيش حاجة، ليش حاجبه بال noir تاعو، ليش حاجبه بال noir تاعو، ليه ليش حاجبه بخوتي. قماش تاعو قوة qualité، حاجة vrai vrai شابه خوتي. بطل باك live خوتي. خوتي قبل ما نروحو les promotions نبدا ب la chemise تاع البارح. la chemise تاع البارح خوتي زيك تحسب زيك la chemise خرجتوها كاع، la chemise خرجتوها كاع، خرجناها كاع باكو بعتو منها شوية ça va الحمد لله. يا la chemise تاع البارح خوتي اللي دخلتنا في les 5 magasins هذيك في رويبه خوتي. ناس رويبه بزاف، ناس تخدم في الادارة هذيك خوتي. حبه 200 حبات 500. هاوليك رانا في رويبه خوتي. la chemise هادي راه في les 5 magasins تاعنا في رويبه خوتي، مشيتنا ما شاء الله خلصنا كاع، عاود دخلت خوتي البارح هذه خوتي. la chemise خوتي قوة هذيك شيميز خوتي على الانجليز، قماش تاعها خوتي يجيب ريح حاجة بال bleu هذا خوتي. هذا ال bleu هذا ما تخش في دوير، ريح حاجة بال bleu هذا خوتي. خوتي ال bleu هذايا شباب بزاف شحال داير خوتي. هذا خوتي هذا jaune bleu خوتي مع ضوي مع ضوط بيضة. هذه خوتي vrai شابه عالمية خوتي. عندنا في ال rose هذا خوتي، rose les points piqués شوية كبار مدورين خوتي من النقاط كبار. هذه blanc blanc خوتي vrai شابه. عندنا هاد la couleur خوتي، هذه ماشي سهلة خوتي. هاد la couleur كيش تجي، نيكش يجي خوتي jaune bleu à carreaux صغير. سيد احمد الله يحفظكم السلام. عندنا ثاني هذه خوتي ال bleu هذه ثاني، هاد ال bleu ماشي normal. هذه خوتي كتاب سبح في الفيديو شحال شابه خوتي. القماش تاعها تجي élastique، القماش تاعها خوتي خارق، القماش تاعها خارق ماشي normal. هذا القماش خارق خوتي، القماش تاعها خارق ماشي normal. يجي بيضة ب les points نقاطي زروقه خوتي. انا في هذا المحل تاع الويبه خوتي، يجي بيضة ب les points زروقه. هذه خوتي هذه عندنا في ال rose تاعها شحال شابه. هذه ال rose presque كاع عليك، هذه في ال rose كاع vrai شابه. عندنا قلنا هذه blanc ب les points bleus. هذه خوتي قماش تاعها حنين بزاف. عندنا ال gris هذا خوتي vrai شباب كيما هذه يا زيك. هذه خلاصت ها، هذه ها هذه خلاص خوتي. هذه دخلت البارح، هذه دخلت البارح خلاص. هذه دخلت البارح، هذه قاعد مانيش قاعد منها خوتي حبه خلاص الحمد لله خوتي. اختي مسلم ما قعدناش لايبه ها. عندنا هذه ثاني قدمنا جوج حبات هاولي خوتي ال bleu هدايا هاوليك. السلعة هذه في المحل تاع رويبه. نجيوكم اللي دخل السروال تاع promotion، نديكم التريكو اللي يخرج مع القمجه هاوليك. تريكو تاع promotion ها. عندنا خوتي، عندنا هذا السروال هذا دوكا عاود دخلنا منه دوكا، هذا دوكا عمرنا منه خوتي. عندنا هذا السروال العمر تاعو فيه 12 14 16. اللي عنده وليدو خوتي يلبس 12 سنة 14 سنة حتى 15 16 max 16 يجي يلبس له السروال خوتي هاوليك تاع survêt الحبة 1500 12 14 12 14 16 هاوليك خوتي. هادشي ما تشوف زكي هي ما تحليش ما تحليش ماكسي ما تحليش ما تحليش الموديل حلي من حلي في السلة هذا حنفرش لي تما. هاد السروال خوتي la promotion في رويبه، العمر تاعو 12 سنة 14 16 حتى خوتي اللي عنده بنته تلبس في عمرها 9 10 سنين 8 سنين تجي معمره تقدر تلبسو. كاين بنات صغار جايبين روحتيهم الله يبارك. هذا سومتو راهم 150,000 12 سنة 14 16 كيما هذا خوتي. هذا ليك شحال يلبس هذا خوتي؟ هذا يلبس 16، هذا يلبس 17. عليكم السلام. هذا يقدر انسان كبير صغير يجي هاوليك. هذا يلبس 16، هذا السومه تاعو 1500 في رويبه خوتي. راه السومه ما كاينش يقدر يبيعو بالسومه هذه. السروال خوتي سومه خارقة وسروال خارق خوتي. حتى شوفوا عماد زيد زيد فرشي زيد ورجل les couleurs تاعو. عندنا منه خوتي زوج سله، هذا عندنا دخلنا منه زيد. لصق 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 لي هذيك مع سله، لصق لي سله هذه مع سله هذه هاولي هاولي خوتي. هذا عندنا زوج خوتي، هذا يخلص ما جيش تلاقى باش نتفاهموا خوتي. هذا فرويبه خوتي، اخر كوط هذا خوتي. لا خلاص، السلام عليكم كما يقول، مش تلاقى معاه كاع. السومه تاعو راهو 1500، فيه 12 سنه، 14 16 خوتي، ها 2 ans، 14 16. هاوليك خوتي، فيه ال gris تاعو، فيه خوتي بزاف les modèles خوتي، بزاف، فيه quatre couleurs خوتي. فيه ال gris هذا clair خوتي، هاوليك 2 ans، 14 16، فرويبه. la promotion هذه خوتي راه يقلع دوكا فرويبه، اللي يحب يلحق به خوتي. هاوليك ال bleu nuit تاعو خوتي، شحال شباب. la promotion هذه راهي في المحل تاع الويبه. السومه تاعو خوتي ليك كيما هذا خوتي، هذا يلبس 17، هذا يلبس خوتي، هاوليك هذا يلبس 18 حتى 20 سنة خوتي. كاين يبد كبير يجي هذا، هاوليك يلبس taille صغيره. هاوليك هذا خوتي 2 ans، 14 16. هذا في هاد la promotion راهي غير في حانوت واحد برك تاع الويبه برك خوتي. وعندنا خوتي لاكوست دخل هاد السمانه، وغدا الناس العجيده وبجمع لنا promotion في الحوانت كاع. هاوليك 2 ans، 14 16. زيد هذا خوتي promotion في ريبه. عندنا تريكو تاع 200,000، هذا خدمنا في ريبه، خلصنا كاع. شوف فرش لي من وليدي سروال سي ابو خوتي. السروال كملنا معاه، هاوليك السروال كملنا معاه. السروال سومتو خوتي 1500. فرش فرش فرش، هاوليك خوتي، هاوليك خوتي تريكو تاع 200,000، خلصنا كاع في رويبه ودخل دوكا خوتي. هذا السومه تاعو خوتي، la promotion راهي في رويبه. فرش لي كاع، فرش لي كاع، صح وليدي. السومه تاعو خوتي، هاي السومه تاعو خوتي. راه هذا الموديل راهو 200 في رويبه خوتي. la promotion راهي في رويبه خوتي، سومتو راهي 200,000 خوتي. اللي يحب يجي رويبه دوكا خوتي مرحبا به. la promotion راهي في محل تاع واحد بغيت، في محل تاع رويبه برك خوتي. هذا خدمنا في رويبه، خلصنا كاع خوتي. les tailles تاعو من ال S double XL. حلي حلي taille صغير، حلي taille صغير ماشي كبيره. السومه تاعو خوتي من ال S double XL. السومه تاعو خوتي من les tailles تاعو من ال S double XL. حلي M ولا S ولا خوتي، في حتى ال XL، في حتى double XL خوتي. la promotion راهي في المحل تاع الويبه خوتي. خماش خوتي tricot fraîche خوتي، فرون عادي شباب خوتي. يجي هنايا القماش تاعو خوتي، يجي سربيته خوتي، tissu هذا خوتي. هذا بعناه، خلصنا هذه خوتي. تجي قماش تاعو هنا عليك، شوف شنو تجي مقطن فيه دوك ولا فيه ال bleu nuit، فيه ال gris خوتي. هذا خوتي السومه تاعو راهو 200 في حانوت تاع الويبه. هذا السومه تاعو راهو هذا. تبقوا هدايا. هاولي هاولي خوتي، هذا السومه تاعو 200,000. زيد هذاك فيه deux couleurs خوتي، هذاك كملنا. هذا السومه تاعو 200,000. نجيو ل تريكو، تريكو هذا تاع 200 تاع promotion. زيد هادو les prix تاعهم خوتي، هادو promotion كامل 200,000 خوتي. هذا خوتي حتى تشوف رجلي في اللط. هذا خوتي خدمناه غير خدمناه في بليده، غير كيما خلصنا كاع خلصنا les tailles. راهو دوكا في المحل تاع رويبه. le prix تاعو خوتي 200,000 خوتي. انا خدام هشام، ماني نسترزق هشام من هذا الفيسبوك، راني نسترزق به، ماني ندير به الغنى، ماني نوري فيه مرتي، ماني ندير فيه مستوى، مانيش ندير فيه كيما يقول لك محتوى فاسد. ما راني نضيع في الشباب، ماني نضيع في النساء، ما راني نطلب في التيك توك كبس، ماش نطلب. انا راني نسترزق خويا، انا خدماني نسترزق به الحمد لله يا ربي. انا في التواصل الاجتماعي دوني ناكل بهم الخبز اخويا، نسترزق. عندنا 35 عامل يخدم في الشركة تاعنا اخويا، سمحنا لازم كل يوم لازم نخدموا خويا، الله غالب خويا العزيز. الله هشام حبك تحفيني فيه، الله يحفظك خويا هشام، نموت عليك خويا نتايا. كاين ناس تدخل في تيك توك تلقاهم يطلبوا، كاين ناس تطلب طلبه يا اخون، الناس اللي الله يموسى، الناس توري مرتها، الناس يدير محتوى زاك زيد. حنا شنو كاين مده فاش كاع شنو، حنا الحمد لله حنا ماش نطلبوا به، انا نسترزقوا به خويا. الناس يوريه مرته وهذيك تاع تيك توك، الا من رحم ربي حاشاك ولو ماشي، اسمح لي اللفظ هذا، حاشاك ولو رخاص، حاشاك اللفظ هذا، سمحوا لي خوتي، حاشاك ولاو مراخص، حاشاك هو ما كينساهم اخو. يوري مرتو في تيك توك يطلب اخو احكام، قال احكام جلد، يدفق اخو فرينه فوق راسو، يدفق صابون حجره ولا يدفق الزيت ولا اخو يطلبوا خلاص. الله المستعان، نسال الله العافية. شنو نقول، نسال الله العافية بك. انا على ما تقرب الساعة اخو، ربي يعافينا. خلاص خويا نقول لك الرجال النخوه تاع الرجال الى ما رحم ربي الذكورة، هذيك النخوه تاع الرجولة راحت لهم، النخوه تاع الرجولة هذيك. حنا ربي سبحانه اعزنا بالاسلام هذا، حنا ربي سبحانه هذا الاسلام اعزنا به ربي سبحانه. نعم هذا الاسلام ربي سبحانه، هذا الاسلام ربي سبحانه اعزنا ربي اعزنا بالاسلام، ربي ما دناش بالاسلام هذا يا اخو. ماشي انت تروح تطلب في الناس اعطيني كبس لي يا اخو، شطح لهم تمهب، عيب. ربي اعزنا بالاسلام خويا، نسال الله العافية يا اخو. قال لك ان لم تستحي. النبي صلى الله عليه وسلم، تستحي خويا دير كلش خويا، انت ما يستحيش يدير كلش خو. زيد. مكتوبة عندي 100. polo bon bloc bébé، سلم على خالتي. زيد خوتي، هذا الله يحفظك خويا جمال، الله يحفظك خويا، الله يحفظك. انا رقم 1، انا بالي بلي رقم 1، الله يحفظك خويا، الله رقم 1 خو. جبت خوتي، جبت لكم سروال Pull & Bear. قول بوكش فيه، قول بوكش فيه les tailles تاعو. هذا خوتي باش ما نخرط عليكم ما والو خويا، ها باش خوتي ما نخرطوا عليكم ما والو. قولي بوكش فيه les tailles تاعو. ها فيه 31، 30، 30. 32. 30، 31، 32. هذا 30، 31، 32. هذا اللي يلحق به حسبوا له حبه 100,000، اللي يلحقوا به. يا الله يربح. اللي يلحق به 100,000 تروى. ها ولا شو حلم تشوف. هذا اللي يلحق به حسبوا له 100,000 الحبه، اللي يلحق به خاوتي ناس رويبه، اللي يلحق به هذا السروال 30، 32، 33، اللي يلحق به نحسب له 100,000 خويا الحبه. ها اللي يلحق به الوليد، وهذا تاع داري صغير، اللي يلحق به الوليد وخاوتي نحسب له الحبة 100,000. هذا اللي يلحق به خوتي الاول نحسب له 100,000 خوتي. 100,000. هذا نحسب لكم خوتي 100,000 الحبه، 100,000 ها. فيه الفا. هذا هي الحبة 100,000، ها باش ما نطيحش خشين كاع ها. 100,000. وانت باش نقول لك تحدى خوتي، ما كاش اللي تقدر يبيعوا بالسومه هذه، ما كاش. هاولي خوتي 100,000، ها هاوليك 100,000، هاوليك 1000 دينار السروال خوتي. هاوليك Pull & Bear خوتي شباب، هاوليك قماش تاعو قوه. هذا تاع داير صغير خوتي، وليدك هذا وليدك. هذا اللي يلبس وليدك. اللي يلبس طاي صغيرة هاوليك. هذا خوتي السومه تاعو يلحقوا به دوكا في الرويبه، le prix تاعو خوتي 100,000. زين هذا كملنا، هذا 100,000 كملنا مع هاوليك، هذا 100 دينار خوتي. زيد نروحوا سبرينغ. هذا هاوليك خوتي في الرويبه دوكا 100,000. ها زين ليك ها 100,000. ها حمودي الله يحفظك عبد الرزاق. إيه انا باش انا الله بدا نسترزق به. حنا عندنا 35 دوكا عام، دوكا ولينا دوكا رانا راهي باك رانا شركة صح، شركة رانا 35 خدام يخدم معنا، ناكلوا خبزه يا اخو. يا خلاص ما كاش. ما لازم كل يوم ندير live نسترزق، كل يوم نديروا live ونسترزقوا، كل يوم نديروا live. الله غالب خونا خدامين. الله غالب واش حدير خويا، من داك جور محتمه حتى ما دير live، الله غالب خويا ما ديرش live خدمة ما كاش خدمة خو. هاوليك 100,000 اللي يلحق به خوتي، اللي عنده وليدو الزوالي، اللي عنده وليدو خوتي. ها خوتي باش تلحق خوتي باش تجي لرويبه حانوت كيما هذا الله يبارك وتشري ب les prix تاوعي في وين؟ في رويبه ما كان خوتي ماشي نطيح لكم خشين. رويبه معروفة بالاسعار تاعها في الحوايج خوتي، ما راني خوتي كنت تاجر الله يعاونو، بصح خوتي بصح رويبه بكري معروفة بالاسعار تاعها الراس يطير. اول تاجر في الجزائر يدخل لرويبه، اول تاجر في الجزائر ملابس تجارية يدخل لرويبه بالسومه هذه غير اخينا ما كانش. باش تفهموا خوتي الحاجة هذه بشهادة خويا كاع الناس خوتي، ماشي غير بلاد رويبه، بشهادة كاع الناس، بشهادة كاع الناس كاع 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 كاع. واش ايمن السلام عليكم، لاباس خوك مليح؟ والله غير نعمه اخو. وعلاش؟ نعم وش نجي العشية نتلاقى العشية نتلاقى حاجة باينة اخو. اي خلاص اش ما تلوموهاش انا دوك نجي ساهل. لا يا صاحبي كاش مشكل صح اخو صح. هالي سروال 100,000. واش طيب قول احكي لي عليكم. سخونين ها والله صراحة سخونين، خبطتوا بليكم واعرين خو. ليك خويا عليك السلعة خويا، هاك رابح خو. تلبس les gants تاعك شريتي Max خلاص. با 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 هاك شريتي Max خو. عباس بارك الله فيك عباس. باش تعرف حاجة، اول تاجر في رويبه يبيع بالسومه هو اخينا في رويبه. روح لرويبه انا جيت هنا جيت شي حوايج ب ordonnance من الاخر خويا. هاولي خوتي السروال خوتي 100,000. هذا خلي شعبي ما كان والو عبدو. ما بيك والو، خلي شعبي يلبس يا عبدو. 100,000 باطل. لا خلي شعبي يلبس يا خويا، خلي صواب يلبسوا يا عبدو، خلي مساكين صواب يا خويا يديروا l'affaire يا خو 100,000. ها زيد شوف حلي سبيك، حلي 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 سبيك حلي 104. انا هذا والله غير راني نبيع فيه بالخساره، والله غير دراهم فوق دراهم وقسما بالله غير فوق 100,000. ها يا خو سروال 100,000 يا خو، مهبول انت يا حبيبي سروال. راه حلي ها ماشي اقصح. تريكو Spring Fit شحال في رويبه 100,000. حط لي والله غير 100,000. حط لي ها 100,000 خوتي. زيد حط لي 200,000. هاوليك زوالي ها ليك. شوف علاش شوف تريكو مع سروال شحال 200,000. نعناع اخويا والله غير صح مني، والله غير 200,000 نعناع. هاوليك خوتي واش رايك؟ ها هاوليك 100,000. زيد له مع الباش، زيد له مع الباش. هاوليك خويا 200,000 نعناعه. زيد زيد تيكو فرشوا لي كاع، فرشوا لي كاع ليمونه. زيد فرشوا لي كاع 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 كامل. حط روح حط التريكو قبل. هاو التريكو. 200,000 سروال تريكو سروال. نعناع. اروح اروح تحت شعار اصحاب الاداره، بدلوا بك خويا، اصحاب البوسطه، اصحاب المعلمين، اروح تلبسوا معلمين، تخبيو فيهم معلمين يا اخو والد اللي حشروا معلمين. اروح تلبس معلم، ها 200,000 ها. اه و les prix. مدير يفرح بيك، مرتك تفرح بيك، نسيبك كيف، اروح تلبس، اروح تلبس 200,000، اروح. ها وين؟ في رويبه اخويا، magasin الله يبارك 100 متر اخويا. ها تمتع اخويا، تمتع اخويا، magasin كيما هذا. دخلت لكم لاكوس، راح نهبلك بترينيك، اسمع، راح نهبلك قسما بالله، قسما بالله راح نهبلك بترينيك ماشي sérieux يا اخو، نهبلك ترينيك ب la quantité، راح نهبلك انا ما تشوف، لا حسب تشوف بعينك سلعه، راح نهبلك ترينيك تيجي ما كاينش صاي ترينيك قسما بالله. دوك شوف، دوك شوف، دوك شوف، دوك شوف بعينك تسمعنا ان شاء الله. شحال درنا له؟ هذا 200، 200,000. 200,000. زكي زكي فرش زكي، هذا مفتوح، فرشونا كاع، فرشونا كاع، ها حطنا كاع حبه فوق حبه، رحمه يما. هذا حبه 100، 200,000، ها بزاف بزاف. شوف حبه 200، زوج 380. الله يربح خويا، الله يربح. هاي راح، هاي حبه 190 تقام لك، راح باش تيكو. هذا خذي خذي، هذا تيكو تاع الانجليز، ها هذا بريماك تاع الانجليز. شوف خذي خذي باش خذي، هذا original، خذي باش تيكو بريماك original باش خوتي خطينا زوج حبات 380. الله يربح. هاي راح، هاي راح، الله يخليهم يلبسوا. فرز حد دوبلي هام ليك خوتي، حطي البلوتين، خساره عليك خو. هاتشي تشي خوك شبيه، حطي حطي. ها لي خوتي زوج حبات 380. هاي راح في رويبه، ها هاي راح، ها خوتي، ها راح quantité عندي منه، ها زيد، ها لا quantité، ها زيد حطي، ها حبه 200، زوج حبات 5. جوزي مدام هكا صوتي راح قلنا مرحبا بك. زوج حبات خويا 380، عالمية عند اخينا، العالمية خويا، زيد شوف عالمية تاع 100 هذاك خويا promotion. زيد هامني خوتي، ها هامني حبه 200، زوج حبات 380 خويا، غير في الحانوت تاع رويبه la promotion. ها زيد سروال طوكيو هذايا، ها هذا سروال طوكيو خوتي، عاود خا تاع جين هذايا. ها خرجنا، عاوز نخرجوا داخل ثاني، خرجوا السروال داخل سروال ها خرجوا زارا باك ولا خلينا نديرو promotion، خرجوا غدوه ان شاء الله، خلي غدوه ان شاء الله. ها خلي لكن خلي السروال، خرجوا غدوه ان شاء الله السروال هذا، خرجوا غدوه ان شاء الله. خوتي مرحبا بكم. هذا هذا السروال هذيك، ها من ال S double XL خوتي. نعم هذا كيف السومه تاعو كما الاولانية 480، 390 هذا. عليكم السلام، السلامة خوتي، مرحبا بكم، السلامة. اخبارك؟ جوز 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 جوز، ايش مشكل؟ مرحبا بك. سروال طوكيو، سروال طوكيو خوتي، هاولي هذا عاود خلف combat، هذا راه promotion 390 خوتي، هذا خوتي promotion 390 هذا. ها هذا فروي بحال تقطع لي شو هديه اش حبيبي لاباس. ها 390، 390 promotion 390 هذا خوتي اللي جا رويبه لقى دخل خوتي 390. هاولي طوكيو، ها هذاك ايش اللي يبيع بالسومه هذه خويا، قوة هذا في الجين خوتي، هذا خوتي قوة. دوتشو قول تاع، قول تاع 500 واش كان ولا كيعجبوها ولا كاش مشكل ماذا، كاش مشكل مدام. مرحبا بك. هاملي خوتي بزاف شباب. اخينا اسم الواتس، اسم الواتساب، اخينا عطينا اسم الواتساب، اما اسمه خلص عليه، خلص عليه عبدو، خلص عليه ولي سرع 1500، 1500. هذا كان هكذا تاع 2500 ثاني حاجة شابه. مساعدتكم كلش كاين في ال système ثاني 1500 منها. اخينا في ستاجين انت باذن الله يونس، باذن الله c'est top. الله يحفظ اخينا كشتيان برومو. عندي سمان شو عندي لاكوس غدو ادخل لاكوس خويا ريد، عندي لاكوس قلب ناجم، عندي لاكوس صدقني غير قلب الحبة، عندي لاكوس ماشي مليح تشوف خويا. غدوه عندي fourgon لاكوست، والله غدوه عندي fourgon لاكوست 3 panneaux باذن الله السميع العليم خويا. غدوه تشوف بعينك خويا العزيز باذن الله على خير. غدوه باذن الله تشوف بعينك خويا، غدوه باذن الله عندي fourgon لاكوست 3 panneaux كاع لاكوست. واش نزيد لك زكي؟ زكي واش نزيد لك؟ زكي غدوه والله العظيم عندي fourgon زكي، غدوه عندي fourgon 3 panneaux، اشفى 3 panneaux. لا يدخل عندي باش نبيع لكم سلعه لاكوس، كاع لاكوس. غدوه ترقبوا live عالمي Lacoste fourgon 3 panneaux. من الاخر خويا خوتي، ما راني نطيح خشي مجنون عظامه، هذا ما يفضي ربي. سلعه خوتي، collection Lacoste، collection 2020 خوتي، لاكوست عالمية خوتي، راح دير ضجه خوتي. هاد لاكوست راح دير ضجه كبيرة خوتي. لاكوست بزاف شابه خوتي، بزاف شابه. Lacoste promotion قاعد بينا يا كاش منها سومه مليحة انت خوتنا، سومه normal Lacoste يا خويا. Lacoste promotion كاش نهار اهو ان شاء الله، علاش لا؟ في بالك في العيد صغير، c'est bon. زكي سلام الاخرى ما خرجوها خلاص خوتي. خوتي، بس عندنا السلعة مازال ما خرجناها خوتي، باش نتفاهموا خوتي، تاع 100,000 مازال عندنا سلعه خوتي، والله غير مازال ما خرجتها يا خوتي، باش نتفاهموا بك خوتي. عندنا خوتي واحد السلعة خوتي، عندنا واحد السلعة خوتي، والله مازال ما خرجوها خوتي. السلعة خوتي مخبيين، مازال ما خرجنا خوتي. عندنا سروال خوتي مازال خرج خوتي، la promotion هاليك. عندنا سروال خوتي مازال ما خرجوا. عندي هذا في الزاره خوتي، كم مازال ما خرجتوها هاليك في الزاره، باش نكون معكم صريح. عندي دافاج خوتي، عندي هذا في الزاره، هذا خوتي مازال ما خرجتو. عندي واحد الموديل في ال couleur يجي فيه جور تاع قاعده، مازال ما خرجناه خوتي. ومازال عندي سلعه خوتي. دوك خوتي، دوك انا ما textile، السمانه الجاية ندورو خوتي، ندورو لسمو، ندورو ان شاء الله ال baskets ان شاء الله خوتي. les promotions راهم قلعوا دوكا في رويبه، اللي يحب يجي خوتي مرحبا به، واللي ما جاش اليوم خوتي سلام راسو. نحبكم كاع في الله، مرحبا بكم في شيخ اوجي شيخنا. نتلاقاو بالك في الله، بالك في بالك في القبه، بالك في بريده، بالك الله اعلم. بكم كاع في الله خوتي رجاله، السلام عليكم.